يبدو أن فترة غياب النجم البرازيلي فينيسيوس جونيور لاعب ريال مدريد ستكون أطول مما توقعها الفريق، لأن الأشعة التي أجريت للاعب أكدت أن الإصابة أسوأ مما كان يظن المدرب، وخرج فينيسيوس مصابا بعد مضي 18 دقيقة من المباراة التي فاز فيها النادي الملكي على ملعب سيلتا فيغو بهدف دون رد الجمعة الماضي كارلو أنشيلوتي واللاعب نفسه. وأوضح ريال مدريد في بيان عبر موقعه الرسمي اليوم الاثنين: أظهرت الفحوص التي أجريت للاعبنا فيني جونيور من قبل الجهاز الطبي في ريال مدريد أنه يعاني من إصابة في العضلة ذات الرأسين الفخذية في ساقه اليمنى، وسيتم تقييم تطور حالته، وهذا يعني أن اللاعب سيغيب نحو شهر على الأقل، لأن إصابة كهذه تحتاج للعلاج والراحة. وفي الخير للتنسي اشتراك بالقناة لكي يوصلك كل جديد